السلام عليكم خوتنا. في هذه لا فيديو ان شاء الله راح ندير لكم بريزونطاسيون على لوجيسيال ماغلوكس، لوجيسيال جيستيون كوميرسيال. لوجيسيال سامبل كيما دومونديتو خاوتي، نوريكم لانستالاسيون تاع اللوجيسيال. بون، لانستالاسيون سامبل نديرو سويفون. هنا يدوموندي منك تانستالي لي زوتي تاع اللوجيسيال فريم ورك 4 والفاير بيرد. هذوما سي اوبليجي يكونوا انستالين عندك، سينو ما يخدملكش اللوجيسيال ويدير لك لي بروبليم. صح كيش تانستالي دير سويفون برك. فوالا نديرو وي ياس هنايا. اللوجيسيال هذايا يخدم، تقدر تخدمو به هذاك في لي دومين كامل. دونك تحتاجو باغ اكزومبل في اللوجيسيال يعني تخدم به في ماغازان تاع بياس ديتاشي، كينكيري، كوسميتيك، سوبيغات، بارافارماسي، انفورماتيك، بياس ديتاشي، كيما اي دومين لي فيه لي زاشا وفيه لي فونت تقدر تجيري به لو ماغازان تاعك. بون انستاليو الدوت نت فريم ورك هذايا. فوالا كي يكمل نديرو فينيش هنايا، يكمل لنا مع الفاير بيرد. نديرو اوكي سويفون هنايا، نيكست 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 نيكست. اوكي نيكست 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 نيكست. هذا ما كان الانستالاسيون ماشي صعيبه، يقدر اي واحد ينستالي. صح هنايا عندك واحد النقطه مهمه جدا اللي هي هنا مكتوبه ستارت فاير بيرد سيرفيس ناو. هذه لازم تكون الاولى اوبليجي مكوشيه، هذه لازمك تكوشيها مليحه، سينو ما تقدرش تخدم اللوجيسيال ما يخدملكش. هذه انتبهوا ليها مليحه. نفوتو ليطاب تاع الانستالاسيون تاع اللوجيسيال هذا. نديرو سويفون انستالي هكا. بون الانستالاسيون تتحط اوتوماتيكمون في السي، ما تبدلوش لومبلاسمون. داكور، هذا لي ميزاجور ما تبدلوش لومبلاسمون تاع اللوجيسيال، خليوها في السي. مي نوريكم من بعد كيفاش ديروا الباك اب، يعني السوفغارد تاع اللوجيسيال ديروه في الدي ولا الاو ولا وين حبيت ديرو فلاش ديسك دير اكسترن. صح تكمل الانستالاسيون ديرو تيرميني. فوالا هذا الانستالر نحطوه منا صايي. فوالا هذا هو اللوجيسيال ماغنيكس. نفتحو اللوجيسيال بسم الله. فوالا لا بروميير فونتر هي لوثنتيفيكاسيون تاع لوتيليزاتور. هنا ما كاش مود باس، بار ديفو يجي لوتيليزاتور ادمين مود باس ما كانش. دير اوكي تدخل ديريكتومون اللوجيسيال، تجيك هنايا ديرو مارك. يقول لك هنا اوبليجي لا دات تكون كيما هكذا، اوبليجي ليك لا دات تكون كيما هكا، يعني لو جور الموا ومن بعد لاني ويكون كاينه السلاش هذه. صح هنا يقول لك لازمك تخدم بالكودا بار تاع اللوجيسيال اللي يعطيهولك اللوجيسيال. على واه باسكو كاين بزاف جماعه اللي يخدموا بالكودا بار تاع البرودوي. باغ اكزومبل واحد يخدم كوسميتيك، عنده برودوي تاع كوسميتيك ولا دي فوا يجي كودا بار مجينيري من لاشين. هذاك الكودا بار دي فوا ما يعقلوش الليكتور كودا بار، ما يعقلكش الكود بار هذاك. الور باش تحل المشكل تاع هذايا وتعود تخدم حاجه بروفيسيونيل، تخدم بالكود بار تاع اللوجيسيال. صح هذه هي النقطه الاولى. هذه الانترفاس تاع اللوجيسيال سامبل وعندك فيها كل شيء. عندك هنايا لي كليون فورنيسور ستوك لي زاشا الفونت كونطوار لي كوموند الروتور لا كاس سيتياسيون تاع لي كليون فورنيسور وستاتيستيك بيان سور. عندك هنايا لابار هذه فوقانيه ثاني تصيب فيها بعض الصوالح نوريهم لكم من بعدها. وهنا عندك اكسي رابيد لبعض الصوالح واحد اخرين. اول حاجه تروح لونتربريز تكونفيغوري لي كوردوني تاعك تاع الماغازان، لاكتيفيتي لادريس نون دونتربريز موبيل ريجيستر كوميرس كارت فيسكال لوغو. هنايا تسيليكسيوني لوغو وتدير انجستري. هذا ما كان هذه في لونتربريز. لا كونفيغوراسيون هنا تقرا واش راه مساعدك في لا كونفيغوراسيون وديرها يعني كيما حبيت. لامبريسيون انا ما نديرهاش باسكو ما عنديش لامبريسيون امبريمون دركا. فوالا
صح. عندك هنا في لي بارامتر تاع الديفير عندك هنا سوفغارد. هنا تقدر دير تكونفيغوري لو شيما تاع لا باز دو دوني وين يحط لك فيها السوفغارد. دير هنا فير ان باك اب دي دوني اون كونتونور لو بروغرام وتسيليكسيوني البلاصه وين يحط لك البلاصه تاع الباك اب. بار اكزومبل ندير هنا غير في البيرو بار اكزومبل ندير دوسي نسميه باك اب وندير اونجستري. هنا عندك باش تفيدي يعني لي طابل دي فوا كاين واحد تلقاه يسيي اول مره يسيي باللوجيسيال يجرب عندك بيريود ديسي تسيي بيها كيفاش تخدم كيفاش تدخل لي بون كيفاش تدخل لي كليون لي فورنيسور. من بعد يحب يعاود يريزانستالي داك اللوجيسيال ازيرو. هنا تقدر تكوشي كيما حبيت ولا واحد مثلا كان يخدم خدمه وحب يفرغ لا طابل باغ اكزومبل تاع الكليون ولا تاع الفورنيسور يكوشي هنايا ونعطوكم هنا واحد لو مود باس هنايا ودير اوكي يعاود يفيدي لك اللوجيسيال كيما المره الاولى. هنا عندك لا كونفيغوراسيون تاع لامبريسيون تاع الفونت كونطوار تاع لامبريسيون بيس دو فونت و بيس داشا. هنا لي موديل كاع يطلعوا لك تاع لامبريسيون تخير واش حبيت. وهنا دير اكتيفي لابيرسي افون لامبريسيون. هنا عندك تكونفيغوري لامبريمونت. كل اوبيراسيون تقدر تخير لها الامبريمونت اللي تخدم بها. اذا كنت دير في لي بون ليفريزون البياس دي فونت دير امبريمونت تاع A4 ولا A5 A4 يعني تخدم به A4 ولا A5. الفونت كونطوار تكونفيغوري اسكو داك يخرج لك 80 ملم اذا كانت عندك امبريمونت تيرميك تخيرها من هنايا. وعندك هنا لي سيتياسيون تاع الكليون تاع لي فورنيسور دير اونجستري هذا مكان تغلق لا كونفيغوراسيون. هذه هي الصوالح الاولى. عندك جيستيون ديتيليزاتور. جيستيون ديتيليزاتور تقدر تخير شحال من يوتيليزاتور يخدموا باللوجيسيال هذايا وكل يوتيليزاتور تعطولو يعني دروا داكسي باش يقدر يخدم اللوجيسيال. باغ اكزومبل دير مثلا عندك تايا فوندور سما محمد دير نون ديتيليزاتور تاعو هنا تكريلو لو مود باس تاعو هنا وتعطيلو لي دروا اللي يقدر ياكسيدي ليهم. باغ اكزومبل يقدر ياكسيدي للكليون فورنيسور سيتياسيون اسكو يقدر يدير لي بون كوموند ولا ما يقدرش يدير. لا كاس يقدر يدخل لا كونفيغوراسيون يقدر يدخل لها ولا لا. طابلو دبور وهنا تخير ليسونسيال ودير له نوفو هنايا برك انسيرا لوتيليزاتور جديد وتبدل. يعني هنا كما راكم تشوفوا غير تكليكي هنايا على ادمين هدايا او يعطيك لي دروا داكسي تقدر دير له مود باس. فوالا لونتربريز كونفيغوراسيون جيستيون لوتيليزاتور. وتقدر هنا دير اونجستري ديريكتومون يحط لك سوفغارد تاع لي دوني تاعك. هنا باش تشونجي لوتيليزاتور اذا كرييت يوتيليزاتور واحد اخر تقدر تبدل بيناتهم. صح نعطيكم شرح خفيف برك على اللوجيسيال. هنا عندك طابلو دبور. طابلو دبور هذايا فيه لي ستاتيستيك تاعك كامل لا كاس البرودوي كليون فورنيسور لي فونت لي زاشا. عندك هنايا تقدر تخير ستاتيستيك هذا اللي يبان لك اوجوردي ولا سيت سيمان ولا يعني بالشهر بالتاريخ يعني كيما حبيتها. هذه بالنسبه لطابلو دبور. نرجعوا هنايا لاكاي. عندك البينيفيس دوجوردي تقدر غير تكليكي هنا يطلع لك البينيفيس تاع النهار اللي راك فيه. هنا لي برودوي بيريمي يطلعوا لك هنا اذا كان عندك برودوي بيريمي برودوي غيبتيغ يطلعوا لك هنايا غيبتيغ ماشي غيبتيغ انا غالطين فيها برك سمحوا لنا. بروموسيون برودوي اون بروموسيون اذا كنت دير بروموسيون للي برودوي تاعك يطلعوا لك لي برودوي اللي راهم اون بروموسيون ديجا اون بروموسيون لي طات تاعهم اون بروموسيون. صح. اول حاجه تدخل لي كليون. اول كليون تصيبو هو ديجا مسيزي اللي هو باساجي. انت تسيزي كليون باغ اكزومبل خالد مثلا دير سي سوسيال تاعو لاكتيفيتي لادريس تليفون ليميل الصوالح كاع لي كوردوني كاع تقدر تدخلهم هنا. تلحق هنا الكريدي انيسيال اذا كنت تسالو صغار تقدر تدخل الدراهم اللي تسالهم له. باغ اكزومبل تسالو 4 ملايين و500 تكتب هنايا شحال تسالو مثلا 4 ملايين و500 دير F5 برك لوجيسيال باش ما يعقدلكش الامور. تقدر تخدم لي راكورسي
F5 تروجيستري، F4 تقلع عليها هذه تنحيها. فوالا هاو تخلخلت هنايا. بون تقدر ترشيرشي على دي كليون تاعك سواء بالكود ابار، باسكو شاك كليون عنده كود بار. كيفاش تقدر تعرف الكود بار تاعو؟ تقدر تامبريمي لو كود بار ديريكت، يعني تكليكي على امبريمي كود بار وتامبريمي له الكود بار نتاعو. تقدر تامبريمي يعني لي كليون تاعك A4 فورما A4 ولا A5 ولا كيما حبيت، عندك بليزيور فورما. تقدر هنا تفلتري لي كليون، تو لي كليون افي كريدي يخرجهم لك هنا، سون كريدي يخرجهم لك هنا. فوالا الكريدي تاعهم اكثر من الزيرو، الكريدي تاعهم يساوي الزيرو، اللي اقل من الزيرو. داكور. نروح نخيرو هكذا. فوالا تحب تموديفي على روحك هايليك. لازمك تكليكي على لو كليون هنا ودير موديفي. تسيبريمي كليون تقدر تسيبريميه، مي تسيبريمي هذه ماهيش فكرة باش انك تسيبريمي تخلي الكليون ما تخدمش معاه خير. باسكو علاه تسيبريمي كليون دي فوا كليون ديجا درت مع دي بون دو فونت ولا درت لوبيراسيون تاع فيرسمون ولا حاجه وتروح تسيبريميه، الور لوجيسيال ما يقبلكش انك تسيبريمي. شنو نكونفيغوري برك هذه تاع لامبريسيون هكذا باش نقدر نشوف. بون تقدر تكسبورتي لا ليست تاع لي كليون اون بي دي اف ولا اكسل، غير تكليكي هنا يكسبورتيها لك بي دي اف. تقدر تدير ريشيرش هنا على الكليون باغ اكزومبل خالد هذا، تقدر تريشيرشي بالنيميرو تليفون 1 ولا 2 بالاكتيفيتي، ولا دير كونترول اف وتريشيرشي باغ اكزومبل هكذا خالد. داكور. ولا تريشيرشي باغ اكزومبل 0002 هكذا، يطلع لك اي كولون اللي راهي هنايا في لا طابل هذيا قاع تخرج لك، وهنا يطلع لك الكريدي اكتويال. كاين اللي ما يحبش يقول لك علاه راهي منا بعيده كون راك درتها حدايا، يا خويا نورمال هاي ليك لوجيسيال هذايا. الحاجه المليحه فيه انك تقدر تكوستيميزي كيما حبيت. فوالا هاي ترفدها وتحطها هنا عادي. فوالا داكور. ترجعها هنا تديرها هنا كيما حبيت ديرها وكي تغلق هنايا سي بون خلاص يريجيستري لك يعني الخدمه نتاعك. فوالا تبقى كيما راهي كيما اخر مره خليتها. هذه لا ليست تاع لي كليون. فورنيسور ميم شوز، يعني اللي فهم الكليون كيفاش يدخل الكليون الفورنيسور كيف يعني يدخل برك لي كوردوني تاع الفورنيسور. باغ اكزومبل ندخلو هنا مثلا سمير هكذا، سمير باغ اكزومبل كريدي. اذا كنت يسالك صوارد دير هنا شحال يسالك دراهم، ما يسالكش دير F5 فاليدي ديريكت. فوالا يطلع لك هنا فورنيسور. باش ما نطولوش خلونا نمشيو رابيد نروحو للستوك برودوي. هنا عندك تاجوتي برودوي نوفو برودوي ولا دير F1. عندك هنا لي راكورسي توجور راهم كاينين ويتافيشاو عندك هنا ريفيرونس ولا نيميرو سيري. باغ اكزومبل كاش برودوي باغ اكزومبل هذا سي او موبيل مثلا سامسونج. هنا عندك لي فامي دخل هنا ديزيناسيون تاع البرودوي تاعك. الكود بار كاين دي فوا جماعه اللي يقولك ما خدمش بالكود بار، ما تخدمش بالكود بار تفوت هذه لي طاب كاع تكمل تخدم عادي. اذا كان عندك البرودوي تخدم به بالكود بار الور تروح تكليكي على F1 ولا تكليكي على البوطون تاع كود بار وتسيزي الكود بار تاع البرودوي تاعك. داكور خاوتي فهمتونا صح؟ كاينه واحد النقطه واحده اخرى، خلينا نديرو مثلا كود بار البرودوي، نديرو له هذا كود بار فوالا نزيدو نديرو برودوي واحد اخر هكذا. دي فوا برودوي تلقى عنده شحال من كود بار. هذه لو كا وين تسيبها باغ اكزومبل عند سوبيريت ولا كوسميتيك ولا دي فوا مثلا سوبيريت تصيبو يبيع مثلا ياورت فيه باغ اكزومبل فيه 10 تاع ليغو 10 تاع ليغو وليغو هذوما شاك كو راه بالكود بار تاعو، مي البري داشا كيف والبري دو فونت كيف يعني ماهوش راح اوتوماتيكمون كل يعني موديل تاع كو يدخلو وحده. هذه سا سفي با يعني ما تصلحش.
الور يدخل ملتي كود بار، يدخل هنا كاع لي كود بار اللي راهم عندك. ندير هنايا لي كود بار كيما راكم تشوفوا. راني ندير فوالا، ندخل الكود بار تاعي. بالنسبه لي فامي تقدر تاجوتي فامي، باغ اكزومبل نديرو حنا موبيل اونطري. تقدر تموديفي الفامي، تسوبريمي، دير واش حبيت. هنايا هنا عندك الفامي موبيل، البري داشا باغ اكزومبل 4800، لا كونتيتي شحال عندك اون ستوك، باغ اكزومبل عندك 14 وحده. كونتيتي مينيموم هنا باش يديكلاري لك اللوجيسيال كي يوصل لا كونتيتي مينيموم عندك 4. لا مارك هنا، لي مارك هنا تقدر تانسيري لي مارك، باغ اكزومبل عندك سامسونج، باغ اكزومبل عندنا ال جي، عندنا ريدمي، عندنا ريالمي. ندخل لي مارك تاع البرودوي تاعك، باغ اكزومبل لونيتي دو ميزور عندك هنا باغ اكزومبل كيلوغرام، لتر باغ اكزومبل، بيس عندك سنتيمتر. دخل هنا لونيتي دو ميزور تاعك، باغ اكزومبل نديرو حنايا بيس باغ اكزومبل هكذا. هنا لوكاليزاسيون فوايون لومبلاسمون تاع البرودوي هذا نتاعك في المحل تاعك وين. باغ اكزومبل كل كاين واحد تلقى شاك طاجير داير لها مثلا تيكي ومسميها اسم باش يقدر يعرف البرودوي هذا وين راهو محطوط. باغ اكزومبل نديرو حنا مثلا باليش داكور خاوتي صح. بالنسبه لي بري عندك 3 تيب تاع لي بري، عندك بري دو فونت 1 2 3. هذا باغ اكزومبل ديتاي، ريفوندور، غرو، داكور. ولا يقدر واحد باغ اكزومبل يقول لك انا نخدم بار فاسيليتي، تقدر دير بري 1 ديتاي، بري 2 غرو، بري 3 فاسيليتي، بري تاع بار فاسيليتي. نديرو البري تاعنا هنايا بري دو فونت بري دو فونت 2 باغ اكزومبل 240. والبري دو فونت 3 باغ اكزومبل 540. نديروها مثلا 400 مثلا ديتاي ريفوندور غرو، داكور. هنا يطلع لك لا مارش صح. عندك هنا دات دو بيرونسيون، اذا كان برودوي بيريزابل يعني يتبيريما، عندك دات اكسبيراسيون تاعو، دخل لا دات اكسبيراسيون تكوشي ليه هديه ودير لا دات تاعو. ما عندكش ما تكوشيش. عندك برودوي بروموسيون هنايا، دي فوا تصيب برودوي مثلا جماعة الكوسميتيك ولا تلقى عنده مثلا شامبوان ولا لانجات جيل دوش عفسه كيما هكذا، يقول لك انا نبيع في الحبه نبيع فيها ب15000، كيعود نبيع لك 4 نبيعهم لك على سوم 10000، 4 ب40000 مثلا، 4 ب40000 ووحده ب15. هنا دير البري، قال وحده ب10000 كي يوصل لا كونتيتي 4 احسب له على سوم 10000. هذا هو البرودوي اون بروموسيون. كاين دي باك، دي فوا دي باك يجيو عند الكوسميتيك، عند لا اله الا الله، عند سيبيرات دي فوا شي كولا ولا حبسه هكذا يدير يسولدي تاع سولد، يسولدي بها برودوي بروموسيون هكذا. دير هنايا لا فوتو عندك ايماج ديرها البرودوي تاعك، هنا كالكو رومارك تكتبها ودير اوكي سي بون تريجيستري الخدمه تاعك، داكور. سي بون تريجيسترا البرودوي. هنا نزيدو مثلا نديرو برودوي واحد اخر مثلا موبيل، مثلا ان طرونت ولا ان طرونت اس ولا هكذا. موبيل البري تاعو مثلا 3250، عندك 20 حبة مثلا، لا كونتيتي مينيموم 5. لا مارك سامسونج، لونيتي بيس هكذا، لوكاليزاسيون. البري باغ اكزومبل تصف فيه 3600، 3500، 3400 باغ اكزومبل. حنا رانا غير نسيو ندخلو دي برودوي كيما هكذا باش نقدرو نجربو باللوجيسيال صح. عندك هنا لي برودوي تاعك كيما راكو تشوفو،
طالع لك لا ديزيناسيون الكود بار، الصوالح كامل اللي دخلتهم قاع يطلعوك هنايا. تصيب واحد مثلا يقول لك يا اخي انا مانيش نحوس على الكود بار يبان عندي هنايا، ما عنده حتى معنى يقول لك انا كود بار كيبان عندي هنايا. داكور خويا ما كاينش مشكل. واش دير؟ وتروح هنا على الكود بار، هذه كود هاي سي بي معناتها هي كود بار، تكليكي هنا بلا دروا تاع لا سوري ودير سوبريمي سيت كولون. سي بون هاي تقلعت راحت. كنا نغلقو لا فينيتر هذيا، نعاودو نروحو مثلا للستوك، فوالا تلقاها سي بون راحت. تحب ترجعها تكليكي في اي بلاصه من هنايا من الفوق ودير شوازي لي كولون هنايا وتعاود ترجع يعني ها كود بار، فوالا تحطو هنايا سي بون. تبدل هذه هنايا منا، يعني لوجيسيال يعطيك الحريه انك تتحكم في كل شيء. صح هنا مثلا بالنسبه لا ريشيرش نديرو هنايا كود بار، تقدر تريشيرشي بالكود بار هذايا، تقدر تريشيرشي بالكود بار هذايا كيما حبيت. حنا درنا دو كود بار في برودوي واحد. عندك هنايا برودوي، اذا كان برودوي حبيت ديرو فافوري، هذه دير برودوي فافوري باش تساعدك في الفونت. بعد نوريكم الفونت كونطوار كيفاش تخدموا بها وكيفاش تخدموا بالبرودوي فافوري. نديروهم حنايا برودوي فافوري وشفاو عليهم برك. نديرو هذا البرودوي مثلا غير A70. لامبريسيون عندك تقدر تامبريمي كود بار. فوالا هنا كيفاش تامبريمي كود بار، تكليكي على البرودوي راك تحوس عليه، مثلا ام طونت اس تحوس دير له كود بار، تكليكي على كود بار دير تيتر تاع ليتيكيت ديزولي سوفت ايزي لايف هكذا. لامبريمونت تخير لامبريمونت تاعك اللي راح تخدم بها الكود بار. هنا الفورما تاع ليتيكيت كاين 40-20 وكاين 40-35 ملم. تخير هنايا باغ اكزومبل اللي يخدموا بها بزاف هي 40-20. لو بري دو فونت تخير باغ اكزومبل بري دو فونت 1 ولا 2 ولا 3 اللي يطلع لك في الكود بار، وتخير هنا نومبر ديتيكات شحال حبيت امبريمي باغ اكزومبل 50، وتابوي على امبريميهم لك كاع بالامبريمونت تاع الكود بار. هذه كيفاش تامبريمي الكود بار. صح كاين عندك امبريسيون واحده اخرى، عندك لي روبتير دو ستوك، الستوك اللي ما يبقالكش فيه. عندك تامبريمي باغ اكزومبل لا ليست تاع لي برودوي بالبري داشا، تقدر تامبريمي الستوك نتاعك بالبري د فونت 1 2 3 بلا كونتيتي مع البري د فونت. عندك شحال من فورما تقدر تامبريمي بها. ديزولي انا اللي شفناها. تقدر تامبريمي بار فامي بار مارك بار لوكاليزاسيون كيما حبيت تامبريمي هنايا. صح هذه بالنسبه لي برودوي. هنا تقدر تفلتري توجور، تقدر تفلتري على الستوك اللي راه داك ايكال زيرو، اللي اكبر من زيرو واللي صغر من زيرو واللي يساوي كونتيتي مينيموم ولا تو. هنايا تريشيرشي بالكود بار، تقدر تريشيرشي هنا بالديزيناسيون تكتب A70 يطلع لك ديريكتومون. هنا لا ريشيرش فيكسي تاني تقدر دير تكتب غير 4,800,000 يطلع لك البرودوي اللي راه فيه 4,800,000 اللي فيه 14 كونتيتي يطلع لك اللي فيه 14. زيد حاجه واحده اخرى باغ اكزومبل تصيب واحد يقول لك انا حبيت نجمع برك نحسب الطوطال تاع لي كونتيتي كامل، الطوطال تاع لي كونتيتي داكور. تجي لهنا لتحت تكليكي بلا سوري دروات ودير لا سوم. فوالا يحسب لك هذه لا كولون، تحسب هذه لا كولون تحسب هذه لا كولون كيما حبيت دير داكور. تشوف الموايا هنايا شحال الموايا، الماكس المينيموم داكور. هذه ديرها في لي برودوي ولا في اي بياس واحده اخرى. عندك لي زاشا لي بون دو ريسبسيون، نوفو بون باغ اكزومبل دو ريسبسيون، تروح للفورنيسور هنا تكليكي على الشون تاع الفورنيسور ودير اونطري في الكلافي يطلع لك لا ليست تاع لي فورنيسور. اذا حبيت تاجوتي فورنيسور جديد ما عندكش من قبل تكليكي غير هنايا تاجوتي، ولا تكليكي على البوطون هذه هنايا وتاجوتي لو فورنيسور نتاعك. باغ اكزومبل سيليكسيوناو على سمير نديرو اونطري في الكلافي. تحب تخدم بالكود بار تحب تخدم بلا ديزيناسيون تفوت كود بار تاعك ديريكت يطلع لك لو برودوي داكور. هنا يطلع لك
لو بري دو روفيان. اذا تبدل لو بري باغ اكزومبل ولا 5,100,000 مثلا، زاد لو بري، دير لا كونتيتي تاعك شيفت 10، هنا يحسب لك البامب هذه اللي هي بري موان بونديري، يطلع لك هنا الحساب تاعها، وتموديفي هنا لي بري تاعك دي فونت 1 و 2 و 3 ودير اوكي. داكور، فوالا هاي تسيزي هنايا، تقدر تموديفي، تقدر تسوبريمي، فوالا تقدر تاجوتي ان نوفو برودوي ما عندكش ديجا في ستوك، تانسيريه ديريكتومون من هنايا. نسيو نديرو مثلا برودوي، شرينا برودوي هذا، شرينا 10 باغ اكزومبل، وزدنا شرينا برودوي هذا، شرينا منه مثلا 15. داكور، هاوليك لو بون يجي 96,750,000. نديرو اونجستري، يطلع لك هنا لو مود دو بايمون، لو فيرسمون شحال فيرسيت للسيد باغ اكزومبل 6,750,000. هنا يطلع لو ريست، وهنا نوفو كريدي. نوفو كريدي اللي هو الانسيان شحال كان عنده قبل لو بون هذا، ويزيد له لو ريست هذايا، يطلع لك هنا لو نوفو كريدي. نديرو اونجستري، تقدر تامبريمي من هنا ديريكت، تقدر تامبريمي من هنا ثاني. هاي ليك لو بون دو ريسبسيون، عندك شحال من فورما تاع الامبريسيون، تخير منها الموديل اللي راك تخدم به نتايا واللي يساعدك، وتامبريمي به ديريكت. تقدر تامبريمي A5 كيما هكذا، A5 اللي هي نص ورقة تاع A4. هنا يطلع لك الكود بار تاع لو بون، باسكو تقدر تريشيرشي ثاني بالكود بار تاع لو بون. هنا عندك الامبريسيون 80 ملم، تقدر تامبريمي 80 ملم. هذه بالنسبة لي بون دو ريسبسيون. دي فوا تصيب واحد يقول لك انايا خدمت بون دو ريسبسيون بصح ما عرفتش انايا لي برودوي وراهم، او غير فورنيسور هنايا النيميرو دو بون وصوالح هذوما هنايا، بصح لي برودوي اللي شريتهم وراهم. خويا تكليكي غير هنايا على البليس هذيا، يطلعوا لك ديريكتومون لي برودوي. فوالا هاوليك لي برودوي اللي شريتهم، فوالا هذه هي طافيشي بها يعني لي برودوي اللي ديجا شريتهم. تقدر تكسبورتي هنايا كيما قلنا PDF ولا اكسل. هنا تقدر تريشيرشي بالوتيليزاتور اللي راه ديجا يخدم باللوجيسيال. هذه بالنسبه لي زاشا. عندك لي كوموند داشا، باغ اكزومبل دير ان نوفو كوموند تاع فورنيسور، راح تكوموندي سلعه باغ اكزومبل، راح تكوموندي M30S باغ اكزومبل، راح تكوموندي 5. دير اونجستري، تقدر تامبريمي لو بون دو كوموند. ديزولي راني مانيش ماكتيفي اللوجيسيال جوستومون اللي راح يدير لي هكذا. بون بالنسبه برك الاكتيفاسيون، هاي اكتيفاسيون دو لوجيسيال، تبعث لنا نيميرو سيري، هذايا نيميرو سيري، وحنا نعطوكم ان كود داكتيفاسيون تاكتيفيو به اللوجيسيال تاعكم. دونك ناكتيفيو اللوجيسيال حنا. فوالا راني اكتيفيتو اللوجيسيال، سي بون. نغلق اللوجيسيال ونعاود نحلو باش يتابليكا الاكتيفاسيون. فوالا تطلع لك ماغليكس 2020 فيرسيون كومبليت. كيما شفتو كي فتحت اللوجيسيال، نعاودو نفتحوها، فاتنا ميساج، واحد لو ميساج يطلع لك، نديرو اوكي. هنا يجيك ان ميساج فيه لي نومبر كليونس دي كليون، شحال تسال من واحد كليون، وهنا لي نومبر دي برودوي اون روبتور. بون عندنا لي فونت. لي فونت هنايا تكليكي على لي فونت، ولا كنا حقا في لي كوموند تاع لي كوموند داشا، لي كوموند فورنيسور. فوالا نكملو لي كوموند فورنيسور من بعد نروحو لي فونت. لي كوموند فورنيسور كي دير ان بون كوموند تامبريميه، بعد ما تامبريميه وشريت السلعه باغ اكزومبل ولا بعثولك السلعه، تقدر تحول لو بون هذايا كوموند تحولو ديريكتومون بون دو ريسبسيون. تكليكي غير هنايا يتحول ديريكت لو بون دو ريسبسيون.
تموديفي بحب لا كونتيتي ولا باغ اكزومبل تموديفي لا كونتيتي ولا ودير اونجستري ودير لو مود دو بايمون تاعك هنايا باغ اكزومبل عطيتلو لو بون مثلا عطيتو 250 مثلا دير اونجستري وتامبريميه هنايا ثاني نرجعو البون دو ريسبسيون تسيب لو بون فوالا لو بون دوزيام هذا لو بون دوزيام هذا البون الاول داكور خاوتي هذه بالنسبه لي زاشا اذا فهمت لي زاشا راك راح تفهم كل شيء اذا فهمت حاجه من هادو معناتها راح تفهم كل شيء اذا فهمت الكليون راح تفهم الفورنيسور كيفاش تخدم بالفورنيسور داكور يعني كل حاجه راهي مربوطه مع واحد اخرى كاين لي كوموند تاع الفونت كيما لي كوموند تاع لي زاشا عندك الفونت هنايا تقدر دير نوفو بون دو ليفريزون فونت كونطوار فاكتور باغ اكزومبل بون دو ليفريزون سيزينا لو كليون راح تبيعلو بون دو ليفريزون سينون تاجوتي ان نوفو كليون من هنايا ديريكت دير ان نوفو كليون باغ اكزومبل خالد هذايا اوتوماتيكمون هنا يطلع لك لونسيان كريدي اللي كان عنده دير كودا بار هنا ولا بالديزيناسيون تريشيرشي بالديزيناسيون ديريكتومون هنا تكتب A70 باغ اكزومبل اونطري دير لا كونتيتي اللي راح تبيعها للسيد هذا باغ اكزومبل راح تبيعلو وحده مثلا اونطري هنا كاينه واحد النقطه دي فوا جماعه كيعودو راح يبيع برودوي ما على بالوش البري داشا بشحال شراه ما على بالوش اسكو راه مفيد فيه راه خاسر فيه قادر يموديفي هنا لو بري واش دير ما عليك دير غير كونترول في الكلافي نتاعك تقدر دير كونترول ا تافيشا عندك هنايا البري داشا شحال شريت البرودوي هذا وتافيشا عندك لا مارج بينيفيسير نتاعك داكور هنا عندك الريميز باغ اكزومبل حبيت دير لو ريميز 10% يطلع لك هنايا المونطون شحال وهنايا المونطون تي تي سي شحال داكور فوالا يطلع لك الريميز يطلع لك المونطون تي تي سي دير اونجستري تطلع لك تاع لو بايمون هنا كيفاش حبيت السيد هذا يخلصك اسكو اسباس اتيرم شاك فيرمون سي سي بي بانكير كيما حبيت باغ اكزومبل اسباس هنايا اذا حبيت دير له ريميز على لو بون كومبلي سيتادير عندك ريميز تقدر ديرو على برودوي واحد تقدر دير له ريميز على لو بون كومبلي داكور هذه يحتاجوها بعض لي غروسيست هذه سيرتو لي غروسيست يحتاجوا هذه لي ريميز فوالا هاوليك لو بون تقدر تامبريمي هنايا لو بون عندك شحال من فورمو تقدر تامبريمي بها لو بون تاعك باغ اكزومبل A5 A4 كيما حبيت تامبريمي لو بون دو ليفريزون هنا في البون دو ليفريزون تلقى تصيب واحد الكارو هنايا هذا الكارو يساعدك يعني في لا ليفريزون تاعك يعني كل ما يشارجي السلعه ولا يكوشي عليها بستيلو بلي راه ليفرا هذا البرودوي داكور خاوتي هذه بالنسبه للبون دو ليفريزون تقدر تامبريمي فورما 80 ملم عندك شحال من موديل في لي فورما تاع 80 تاع A4 A5 هنا ما يتافيشاش اللوغو كاين دي فوا يقولك واحد ما تافيشيليش اللوغو هنا تحب تشوف لي ديتاي تاع لو بون هذايا ها لي ديتاي تاعو بون واش نزيدو مثلا بون ليفريزون واحد اخر باش تبان لنا واحد الحكايه مثلا باساجي نديرو هنا لا دات لو 5 مثلا بدل لا دات نزيد انايا نهار هنا هكذا ونزيدو مثلا ادونت وحده داكور ندير اونجستري الفيرسمون كان 700 فاليدي فيرمي سي بون عندنا دو بون كاينه واحد الحاجه اللي يحتاجوها بزاف الناس اللي هي تجروبي بار كلكو شوز بار دات بار فورنيسور بار كليون كيما حبيت
بار اكزومبل تحب تشوف لا جورني نتاعك تاع لو كات واش خدمت اكزاكت، تقدر تجروبي ترفد الدات هذيا كيما راكم تشوفوا هايديك هذه ترفدها وتحطها هنا تجليسها هنايا هذا لو دو فلاش هذوما. فوالا تطلع لك هنايا كي تكليكي على لو كات تاع لا دات يطلع لك لو بون شحال خدمت لو كات لو 5 واش خدمت. هذه مليحه بزاف ويساعد يعني تساعدكم في الخدمه تاع تجروبي يعني داك بار دات ولا بار كليون بار اكزومبل تحب تعرف لي كليون خالد هذا واش خدمت معاه باساجي هذا واش خدمت معاه. داكور خوتي هذه هي تاع تجروبي هذه سقسونا عليها بزاف الناس. هنا الكود بار تحب تكاشيه دير سوبريمي سات كولون كيما وريت لكم قبل. هنا عندك لا ريشيرش تقدر ترشاشي بار بيريود تخير هنا لا دات هنا برك تخير لا دات بار اكزومبل لو 5 هكذا مثلا ودير ريشيرش بار بيريود ولا غير لو كات مثلا هكذا تطلع لك لو بون تاع لو كات. تقدر تامبريمي لي طا دي فونت وجبات كامل. تقدر دير ليطا بليس مارج بينيفيسير شحال كل بون شحال ديت معاه لا مارج كيما راكم تشوفوا هنايا. تقدر تامبريمي بار يوتيليزاتور بار دات كيما راكم تشوفوا كل يوتيليزاتور واش خدم. هنا تخير غير اليوتيليزاتور برك وتامبريمي شاك يوتيليزاتور واش باع. تقدر ترشاشي هنا بار دات تخير فورنيسور الكليون ديزولي ماشي فورنيسور كان بار اكزومبل خالد هدايا واش بعت معاه تخير لا بيريود ودير امبريمي هذا مكان. هذه بالنسبه للبون دو ليفريزون. نروحو للفونت كونطوار. صح الفونت كونطوار تكليكي عليها ولا دير اف 6 عندك لي راكورسي. فوالا هنا عندك لا كونفيغوراسيون دو سيرفور. لا كونفيغوراسيون دو سيرفور هذه واش ديرها. هذه اول مره كي تعود تخدم باللوجيسيال يدوموندي منك لا كونفيغوراسيون دو سيرفور. لا كونفيغوراسيون هذه دي فوا الفونت كونطوار هذايا ما يكونش في لو بي سي تاع لو سيرفور قادر يكون في بي سي دو كليون معناتها سيرفور يسيزي مثلا لي بون داشا والفونت كونطوار دايرو في بي سي واحد اخر يبيع منه برك. داكور باسكو يخدم اون ريزو لوجيسيال. اول حاجه اذا كان لو بي سي اللي راك تخدم به ديجا هو لو بي سي تاع سيرفور دير لو اي بي فيكس هذا. ايوا او تطلع لك هنايا واحد الرومارك يقول لك بار ديفو ديرو 127.0.0.1 هذا هو لو اي بي تاع البي سي لوكال. اذا كان هذا البي سي راك تخدم به فونت كونطوار ماشي هو لو بي سي تاع السيرفر الور دير الادريس اي بي تاع لو سيرفر بار اكزومبل هكذا. هذه لازمك تجيب الاي بي سيرفر تاع تجيب الاي بي ادريس تاع السيرفر وتحطها هنايا. حنا نديرو بوست لوكال ونديرو الشيما تاع لا باز دوني. الشيما تاع لا باز دوني هذا وين راح نصيبوه اللي هو هنايا جوستومون اللي قلت لكم ما تبدلوش لو شيما لان اللوجيسيال ديجا يخدم اون ريزو وما يليقش انك تبدل له لو شيما تاع لا باز دو دوني. نروحو هنايا للسي سمحوا لي راني مانيش نشرح لكم. روحوا للسي اورديناتور هنايا روحوا للسي روحوا دوسي اسمه ايزي لايف ماغليكس داتا هنايا داتا تروح تكوبي لو شيما هذايا هكذا وتزيد عليه باك سلاش تكتب دي بي بوان اف دي بي هذا مكان ودير اوكي. فوالا اوتوماتيكمون راح يكونيكتي لك مع لا باز دوني اللي عطيتها لهم على كونفيغوراسيون تاع السيرفر وتجي داخل. هنايا ما كاش مود باس كيما تفهمنا نديرو اوكي برك وتدخل الفونت كونطوار. بون الفونت كونطوار هذايا تبيع منه تكتب هنا برك لو برودوي بار اكزومبل ا 70 وتبيع منه البرودوي اللي راك تهوس تبيعو تجيك لا كونتيتي هنا ودير اونطري ولا تبيع بالكود بار تيزي كود بار ديريكت. هنا يقول لك اتونسيون لا كونتيتي اصغر او تساوي المينيموم. هنا تجيك بار اكزومبل يقول لك دي فوا تحوس تكمل ولا لا
نعاود ندير لك زوج هنايا. نديرو مثلا اوتر برودوي، نو نديرو نو منبيعوش، خيرو برودوي واحد اخر. باغ اكزومبل هنايا موبيل سامسونج A70، هذه منين جابها؟ وكتب لك هنا نو ايميج داتا، هذه من البرودوي فافوري خاوتي، من البرودوي فافوري اللي قلت لكم عليها هنايا في الستوك. تكليكي هنا ودير برودوي اجوتي او برودوي فافوري. اذا حبيت دير له ايماج الفوتو هذا، يعني دير له فوتو البرودوي تاعك، يطلع لك هنا الفوتو، هنا الفوتو تاع البرودوي، غير تكليكي دو فوا يطلع لك لو برودوي. داكور. تامبريمي، تقدر تفاليدي لو بون ديريكت، تقدر تكري نوفو بون. فوالا فاليدانا لو بون و امبريميه، خرجهولك باش تامبريمي. علاه دار لنا هكذا؟ باسكو حنا في لا كونفيغوراسيون تاع اللوجيسيال استنى تشوف بريسيون اوتوماتيك دي تيكيت، دي تيكيت، نديرو هنا اوكي باش يريجيستريها، ونكملو هنايا نحكيو شويه على الفونت كونطوار. الفونت كونطوار تصيب هنا لا ليست تاع لي كليون ثاني، تقدر تدخل الفورنيسور، تقدر تدخل لي برودوي، تقدر تافيشي لا ليست تاع لي برودوي من هنايا. سيتياسيون تاع لي كليون تقدر دير هنايا انفيرسمون الكليون الفورنيسور لا كيس، تقدر تاجوتي اونطري ديريكتومون للستوك، دير اونطري دو ستوك، تكتب اسم البرودوي باغ اكزومبل A70، فوالا تطلع هنايا لا كونتيتي، باغ اكزومبل راح تزيد 9 حبات، دير اوكي سي بون. دير سورتي دو ستوك، تقدر تخرج من ستوك ديريكت هنايا، هنا تطلع لك لا ليست دي فونت. فوالا هادو هما لي بون اللي خدمناهم وين؟ خدمنا بون هنايا في الفونت كونطوار وفي في اللوجيسيال يعني تاع السيرفر هذا هنايا. فوالا كون نروحو لي فونت تصيب 3، فوالا هذه هي 3 تاع لي بون. كي تروح هنايا يتافيشي لي بون هذوما يتافيشاو عندك، وتقدر تريشيرشي هنايا بار دات بار كليون نون دو كليون كيما حبيت. عندك الروتور، تقدر دير روتور دو يعني تاع برودوي، روتور غابيد، تكتب هنا برك اسم البرودوي باغ اكزومبل امدرونت اس، فوالا سيليكسيوني هنا. حبيت دير روتور تاع مثلا حبة، اوكي اوكي، ولا تسيزي ديريكت بالكود بار هنايا، دير برك كود بار، فوالا يسيزي لك لو برودوي ويقول لك هنا شحال حبيت دير روتور. هنا راح نديرو اوكي ديريكت، وهنا حبيت تسيزي لو كليون باغ اكزومبل الكليون يرجع لك البرودوي هذا. اذا كليون يعني كونطوار دير باساجي ديريكت هنايا، هنا لا دات دير اوكي، يعاود يديرها بون دو روتور، يعاود يدخلها للستوك. هنا لا مارج بينيفيسير تاعك تقدر تعرفها غير من هنا. هنا تيب دو بري تقدر تموديفي لو تيب دو بري، باغ اكزومبل بري د فونت 1 ولا بري د فونت 2 ولا بري د فونت 3. داكور خاوتي. هذه بالنسبة للفونت كونطوار. صح نغلقو الفونت كونطوار، نكملو نروحو لي كومون تاع الفونت شفناها. عندنا لي سيتياسيون تاع لي كليون الفورنيسور. سيتياسيون تاع كليون فورنيسور راهم يشبهو لبعضهم، يعني اذا فهمت تاع الكليون راك تفهم تاع الفورنيسور. تقدر دير هنا اجوتي، دير اونطري، تخير لو كليون باغ اكزومبل خالد هذايا دير دار لك فيرسمون تاع 5000 دينار ودير F5. فوالا تقدر تامبريمي لو بون هنايا ديريكت. هنا بريمونت انا ماهيش مبرونشي عندي راني نسيت، نقدر ندير من هنا برك الله بيرسي، نقدر نشوف. فوالا روسي دو بايمون، كاين الموديل هذايا A4 روسي دو بايمون، كاين الموديل A5 كيما هكذا، وكاين يعني لا سيتياسيون، يعني تقدر تامبريمي لا سيتياسيون كومبلي، فوالا تاع لي كليون كاع لي جابولك الدراهم واش هما.
تقدر دير سيتياسيون ديتايي بار كليون ولا ديتايي كل كليون وشحال دار لك الفيرسمون والتوتال تاع لي فيرسمون كاع كيما كتشوفو هنا. لونسيان كريدي شحال كان عندو، لي فيرسمون شحال، والنوفو كريدي شحال. مود دو بايمون اسبيس. واليوتيليزاتور اللي خدملو يعني لو فيرسمون. هادي هنا تطلع لك اليوتيليزاتور ثاني. هذه بالنسبة لي فيرسمون تاع الكليون. لا ميم شوز مع السيتياسيون تاع الفورنيسور، يعني لي فيرسمون تاع الفورنيسور. تخير برك هنايا لو فورنيسور، تكتب اسم تاع فورنيسور باغ اكزومبل سمير، هذا دير اونطري ليه ودير لو فيرسمون باغ اكزومبل راح دير له 100 مليون فيرسمون. تكتب كالكو رومارك هنا اذا حبيت تكتب رومارك ودير انجستري، فوالا يطلع لك لي فيرسمون هنايا. و تقدر ديرهم من ديريكت من عند الكليون. تكليكي هنا قال الكليون هذا يا خالد، تكليكي ادروات ودير سيتياسيون كليون ديريكت من هنايا. سي با لا بان تروح سيتياسيون ولا غير من الطابل تاع لي كليون. داكور. عندك لاكاس تاعك هنايا، تقدر تعرف لاكاس تاعك شحال فيها لي زونطري لونكاسمون، شحال فيها سورتي اللي هي ديكاسمون، مع لي رونسينيومون تاع كل اونكاسمون ولا ديكاسمون راك تصيبها هنايا. داكور. مع اليوتيليزاتور شكون يخدم هذه لوبيراسيون. تقدر دير لا ريشيرش بار بيريود هنايا كيما راكم تشوفوا. تقدر دير اونكاسمون مانيوال باغ اكزومبل، راح دير 5 ملايين، فوالا تدخل هنا دير ديكاسمون، نحي 5 ملايين من لاكاس نتاعك. هنا تقدر دير توتال غير تاع هذه والتوتال تاع هذه. داكور. هذه بالنسبة لاكاس. تقدر تفيدي لاكاس تاع لا جورني تاعك وتعاود يعني تكمل يعني لا جورني تاعك نورمال، تفيدي لاكاس وتكمل. بون هذه هي الصوالح اللي راهم كاينين في اللوجيسيال. كاين عندك الروتور تاع لي زاشا، تقدر دير ان بون دو روتور للفورنيسور، تقدر دير روتور دو فونت، تقدر دير بون دو روتور دو فونت. هنايا اوتوماتيكمون دير بون دو روتور كيما راكم تشوفوا. هنا درنا بون دو روتور من فونت كونطوار. وتصيب هنايا يعني تقدر دير يعني عندك ليست كليون تدخل ليه هنا، عندك السيتياسيون تاع الكليون من هنا، الفورنيسور، عندك ستوك، تقدر تدخل لي فامي تاع لي برودوي، تقدر تدخل لي مارك لوكاليزاسيون، تقدر دير رابورت بار فامي، تقدر تطلع هنايا لي فامي، تخير برك الفامي وتخير دير فورما A4 وتامبريمي، تقدر دير فورما يعني افيك كونتيتي وتامبريمي. هذه تقدر تفلتريها بار فامي، تقدر تفلتري بار لي مارك، تقدر تامبريمي لي مارك هنايا وحدهم. تقدر واش تقدر تزيد بلوكاليزاسيون هنا على لي ريبتير اللي ما بقاوش فيهم السلعه، تقدر تامبريميهم كاع من ستوك. هنايا عندك رابورت تاع لي برودوي تقدر تخرب فيه كيما حبيت. عندك لي طا دو ستوك ثاني، عندك لي زاشا، لي كوموند اشا، لافوار اشا، عندك ايطا جينيرال دي زاشا. تقدر تعرف هنايا ليطا دي جينيرال تاع لي زاشا، تخير برك فورنيسور باغ اكزومبل سمير، تخير لا بيريود، ليوتيليزاتور اللي خدم لي بون، مود دو ريغلومون، تريشيرشي بالمود دو ريغلومون ولا بالكود بار. تقدر دير ان ستاتيستيك تاع لي فورنيسور بار دات ولا بار فورنيسور. داكور. هذه بالنسبة لإيطا جينيرال تاع لي زاشا. وعندك إيطا جينيرال تاع لي برودوي، تقدر تعرف شاك برودوي لا كونتيتي تاعو مع لي زاشا اللي شريتهم. تخير هنا الفورنيسور وتخير البرودوي تاعك ودير لا ريشيرش وتخدم نورمال. بون هذه هي صوالح كاع بريسك. عندك جيستيون تاع لي شارج ثاني تقدر ديرهم، ستاتيستيك ديطايي، عندك لاكتيفاسيون تاع اللوجيسيال، لا ميزاجور. اون توكا هادو هما الصوالح كاع اللي كاينين في اللوجيسيال تاع الماغازان دو ليكس. حنا بازينا على انه يكون طري سامبل، لوجيسيال سامبل و براتيك
كي نديرو هنا باغ اكزومبل طابلو دبور نديرو تو، عندك ستاتيستيك تاعك هنايا كامل يطلع لك هنايا، تقدر تفيريفي روحك بيان، تقدر تعرف روحك شحال درت ديت لا مارج، تقدر تعرف روحك شحال درت لي فونت. كل شيء يعني سامبل في اللوجيسيال وواضح. عندك لي فاكتور، ما حكيناش على لي فاكتور بروفورما، تقدر دير فاكتور بروفورما هنايا كيما راكم تشوفوا، تقدر دير فاكتور بروفورما، ولا دي فوا يجيك واحد مارق شويه يقول لك دير لي دوفي، ما على بالوش بلي دوفي هو فاكتور بروفورما، الور دير لو دوفي يقول له ها هو فوالا دوفي. هكذا دير هنا لا كونتيتي باغ اكزومبل، هكذا نديرو لا كونتيتي باغ اكزومبل 2، ونديرو انجستري. اذا كان فيها ريغلومون عطالك ريغلومون دير لو ريغلومون، ما عطاكش تخليها كيما راهي ودير انجستري. فوالا هنا تقدر تامبريمي لو، تقدر ترانسفيري لو بون هذا فير بون د ليفريزون، دوفي ديريكت تبعتو البون د ليفريزون باش تليفرا لو بون، وتامبريمي هنايا تقدر الدوفي هذايا، فوالا دوفي تامبريميه. هنا تقدر تشوف البرودوي ديطايي واش فيه. بون صوالح كاع هذاك نورمالمون راهم يتشابهوا مع بعض وكاع يخدموا هكا. هنا عندك لي فاكتوراسيون، فاكتور فونت اللي هي فاكتور ريال، تقدر ديرها فاكتور ريال. الور هادو هما الحوايج برينسيبال في اللوجيسيال. وعندك فيه لي شارج كيما قلت لكم، فيه جيستيون دي شارج، تقدر تخير هنا لي بيلي، تكتب لي بيلي، تزيد هنا تيب دي شارج، تخير لي تيب دي شارج تدخلهم مانيوالمون، دير روتري دو لا كاس ودير الفورما تاعك باغ اكزومبل هايليك، نديرو هنا مثلا 5000 دينار هكذا. لازم نخيرو هنا تيب دو شارج، اول حاجه لازمك تخير التيب، هنا مازال ما دخلناش لي تيب، تدخلهم انت من هنايا لي تيب، ودير لا رومارك تاعك هنايا ودير انجستري وتخير لا دات. وهذه يا خوتي ماذا بينا مالك لا فيديو ما تكونش طويله، مالغريتو راهي في 50 دقيقه، مي كانت هذه لازمتنا نديرو عليها شرح خفيف كيما هكا على الاقل باش تعرفوا كيفاش الخدمه باللوجيسيال. كي نديرو كيتي على اللوجيسيال، كل ما دير تغلق اللوجيسيال يحط لك هو سوفغارد هنايا كيما راكم تشوفوا، غلقنا اللوجيسيال 3 فوا هنايا، كل مره يحط لك لا دات ويحط لك لور يعني بالوقت. كي تفتح هنايا تلقى لا باز دو دوني نتاعك هنايا، هذه هي لا باز دو دوني نتاعك. يعني اونكا كون يصرى لك مشكل في البيسي ولا، هادو هما لي دوني تاعك، تخير اخر دات وتريكيبيري بها لي دوني تاعك. داكور خوتي، ان شاء الله راكم ملاح. و لوجيسيال اون توكا رانا زايدين له ميزاجور، حنا رانا غير ما ابليكيتلوش انايا لا ميزاجور الاخرى، ما كفانيش الوقت. اللوجيسيال تقدروا تكومونديوه من لاباج تاعنا تاع الفيسبوك. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.